رايحين ده يا جماعة، رايحين فين؟ هنحشي ايه؟ هنحشي البامية. بامية؟ ما عندناش بامية على فكرة. هنحشي الملوخية. الملوخية اللي مالية حياتنا، يجي الشتا علينا ما نلاقيش عود ملوخية. رايحين لكريم نحشي ايه؟ الملوخية ونسقيه. عايز تشرب يا كريم؟ اسيبها هنا ولا اجيبها لك؟ عايزها؟ المية؟ اه، الشارع اللي وراه. عايز مية. يلا يا جماعة نروح نوديله المية. سلام.